السلام عليكم. اكثر نوع ديال السكري منتشر في العالم هو السكري من النوع الثاني، ماشي حيت البنكرياس ما خدامش، ولكن الجسم ما كيبغيش يتقبل الانسولين. كيفاش؟ داء السكري من النوع الثاني هو اكثر انتشار وكيتطور مع الوقت، بحيث الجسم كيبقى يصنع الانسولين ولكن ما كيخدمش به، والسكر كيبقى في الدم بكمية كبيرة. كيرتبط غالبا بالسمنه وقلة النشاط البدني، التغذية الغير صحية وعوامل وراثية. كيأثر على الناس اللي فوق 40 سنة، ولكن ولا كيبان حتى عند الشباب والاطفال بسبب نمط العيش. اعراضه بحال اعراض النوع الاول اللي سبق وذكرناهم في الفيديو السابق، ولكن كيكونوا خفاف وممكن يبانوش بسرعة، بحال التهابات متكررة، جروح اللي كتطول باش كتبرى، والاحساس بالخمول واعراض اخرى. باش تفادى هذا النوع، تحرك، كل مزيان، راقب السكر في الدم، وخذ الدواء ديالك اللي عطاه لك الطبيب. راه تقدر تهنى منه غير بتغيير بسيط في الحياة ديالك.